النهارده هعمل لكم مربى. ما اعتقدش ان في حد عملها قبل كده، اول مره. يمكن تسمعوا عنها. عايزين تعرفوا هي ايه؟ اتفرجوا على الفيديو للاخر وانتوا تعرفوا هي ايه. اول خطوه تاخدوا الطريقه ونغسلها بالميه كده، ماشي. وبعدين نصفوها من هنا اهو وهو لكم من اهي بعد ما صفيتها وغسلتها، ماشي. وهبدأ بقى اقطعها. بعد ما اغسلها بروح جايه بقى ايه، اجي عند العلق دهوت واقطعها كده اهو، ماشي كده اهو. خلاص، لان في ساعات في الحته ده اهي بتبقى ايه فيها حاجه مش حلوه يعني كده اهي. اطلعها كده، ماشي اهي كده اهو، ماشي اهي كلها بقى كده. واعملها لغايه ما اخلصها كلها كده ايه. اقطع اللي هي العلق بتاعها اللي كانت في الحته دي كلها، ماشي اهي بالطريقات. بمسك بقى كل واحده واقطعها 4 قطع كده اعملها 4 تربع كده، ماشي اهي نفس الطريقه دي كده اهي، بالطول وبالعرض، ماشي كده اهي. بقى بعد ما قطعتها اربح كده، خلاص بنفس الطريقه دي كده كلها كده اهي. شوف اهي اربح اهي كده. بعد ما اخلصها كلها بقى اقول لكم نعمل ايه اهو. بعد ما قطعتها بقى اربع كده، عملتها 4 قطع كده، بروح جايه بقى مقطعها كده كده اهي كده كده. واقطع بقى كل واحده كده لغايه ما اقطعها كلها بنفس الطريقه دي كده اهو، ماشي بنفس الشكل ده كده، ماشي. طبعا بقطعها لغايه ما اخلص الكميه كلها على بعضي، ماشي. بعد ما قطعناها بقى قطع صغيره كده، بروح جايبه الخلاط واحطها فيها كده اهو، ماشي اهي كده، ماشي. بعدين طبعا بغطيها كده اهو كده، ماشي. وبعدين بشغل بقى عليها كده، وبعدين بقفل عليها واعملها كمان مره. واقفل بردك كده تاني واعملها كمان مره، 3 مرات يعني. اهو بتبقى بقى بالشكل ده، شايفين عامله ازاي كده اهو اهي كده كده. بقى عندي حله بروح جايه ايه مفرغه فيها كده اهو اهي كده، ماشي اهي كده. واعمل الكلام ده كله مع نفس الايه الكميه اللي فاضله، اللي هي دي اهي اللي فاضله، هعمل مع نفس اللي انا عملته دلوقتي وكده اهيت. بعد ما خلصت كل الكميه، ماشي. وهقول لكم بقى هنعمل ايه بعد كده. بعد بقى ما خلصتها كلها في الخلاط، بجيبها بقى ايه وبعملها على البوتاجاز. وبعدين هنصبها بقى في الكوبايه كده، ماشي. وهنحطها بقى في الحل كده اهو، وهكذا
هنصب بردك تاني اهو. وهنحطها في الحله برضه. لغايه ما نخلص الكميه بقى كلها. اخر كوبايه اهيت التمن، 8 كوبايات يعني كلهم 8 كوبايات. هنحط بقى نصهم بالظبط 4 كوبايات سكر. ادي اول كوبايه، وهنحط بقى 3 كمان زيهم. وادي تاني كوبايه، فاضل 2. وادي تالت كوبايه، فاضل 1. وادي رابع كوبايه، وادي اللي هي الاخيره. ماشي. وبعدين طبعا نحلبوا بقى ايه كلها كده مع بعضيها اهو، كلها كده بقى عشان تختلط ببعضها كله مع بعضيها. ماشي. طبعا هي في البدايه بتعمل فقاقيع كده، فانا ايه بقلبها كده اهو، عشان طبعا الخلاط كان عامل يعمل رغاوي. ماشي. فانا بقلبها بقى كده، كل ما اقلب فيها بقى الايه لغايه ايه ما توصل للحد اللي انا عايزاه كده. ماشي. كل ما تعمل فقاعات كده اقلبها ونزل الفقاعات دي جواها. ماشي. لغايه ما توصل للشكل اللي انا هقولكوا عليه. شايفين بتغلي ازاي؟ شايفين؟ كل ما تبقى موجودة على النار كل ما تغلي، كل ما اقلب فيها كده لغاية ما اقول كفاية كده. شايفين بتغلي ازاي؟ شايفين؟ كل شوية بقلبها عشان تاخد كلها سوا واحد. شايفين؟ كل شوية بقلبها. وطبعا كل شوية نقلب فيها كده لغاية ما تكمل سواها. كده بقى تعتبر استوت خلاص. عاملة ازاي؟ اخر حاجة بقى اللي انا هحط لها معلقة بتاعت فانيليا واقلبها كده عشان تتدوب فيها كلها، تشرب منها، وبعدين اطفي عليها بس كده. اهي شايفين شكلها اهي اهي اهي. احلى مربى هتاكلوها، بس انتوا اعملوا زي ما بقول لكم عليها بالظبط. لازم طبعا نقفلها الاول كده. ماشي اهي. نقفلها جامد كده قبل ما نحطها في التلاجة. ايه بعد ما عبيتها في برطمانات اهي. ماشي اهي، برطمانين صغيرين اهمت وبرطمان كبير. ماشي. وبالهنا والشفا اللي هياكل منها. شايفين شكلها اهي اهي. شايفين عامله ازاي؟ احلى مربى.